السلام عليكم، معكم صبر شعاب ب nouvelle vidéo. vidéo دي خفيفة ظريفة نعطيكم فيها معلومات حول فيزا تركيا. لكن ما نصور من جهة الاخرى فيديوهات اليوتيوب. اليوم راني نصور لكم من جهة تاع les podcasts، من عندكم شغل الحيط ديروا spécial les podcasts تاع انستغرام و les shorts vidéo، وال côté الاخر les vidéos تاع يوتيوب. لا غالب الجهة الاخرى مخربه شويه، تسمح ندير لكم هنايا. بعد فاصل ونواصل. L'équipe تركيا، انا عماه اسطنبول تحتاج فيزا للجزائريين، بصح وش كاين وش ما كاش؟ ما كاش فيزا للجزائريين الذين تتراوح اعمارهم ما بين 65 سنة فما فوق و 16 سنة واقل من 16 سنه. تسمى انت ولا انت اذا في عمرك 13، 14، 12، 15، 16 تقدر تروح لتركيا غير بجواز السفر الجزائري وتذكرة الطيران، وهذا ما كان. تروح لترك بلا فيزا، ما تسحقش فيزا. 16، 15، اذا قفلت 16 ولا عمرك 16 سنه، زعما نقولوا انت زايد في 13 جونفي، 12 جونفي في عمرك 15 سنه، 13 جونفي تولي في عمرك 16، 12 جونفي تروح بلا فيزا، 13 جونفي تروح بفيزا. ما فهمتوني، غادي نوصل لكم معلومه. واللي في عمرهم 65 سنة فما فوق يروحوا تاني بلا فيزا. تسمى انت ولا انت اللي راك تشوف هذا الفيديو، باباك في عمره 65 سنة وانت في عمرك اقل من 16 سنه، قول له انا نروحو نديرو فيها تحويسه في الترك، ما تسحقوش فيزا في تركيا، ما تسحقوش فيزا. الفيزا تاع تركيا، الفيزا السعر تاعها 2 ملايين و800، تدفعوهم في ال gateway جاي في عين الملحه، لانه ما احنا الجزائريين ما ندفعوش في السفارة تاع تركيا، ندفعو في مراكز دفع التاشيره. حاجة ثانية اخوتي، انه تركيا بلد سياحي ننصحكم به باش تروحوا تزوروه، لانه غير توصلوا تماك راح تبدل النظرة تاعكم للعالم. في عوض ما تروح تخسر دراهم تحت الدار فيها تحويسه في تونس ولا تروح الجزائر، روح بالله برا الجزائر. في رايي، هذا راي شخصي وكل واحد حر في اختيار القرارات ديالو. So اللي ما عليكم غير دعمونا باشتراك وديروا لنا abonner اذا ما كنتش مابونين، وتخلوا لنا commentaire لتحت اذا شحال حابين تعرفوا les vidéos القدام ولا كش معلومة خصتكم. رانا هنايا نعطيكم المعلومات، نتوما تطلبوها. اشتراك. Les vlogs انا نضربوا فيها من داك على حساب الصرف، نضربوا فيها جولة في الجزائر، نمروا لكم الجزائر البلد شرق غرب شمال جنوب. وكي نكونوا عندنا بزاف دراهم راح نروحوا برا الجزائر ونعيشوكم معنا التجارب ديالنا. L'équipe، كان معكم صابر اشام. اللي ما يعرفني، صابر حجيمي، صانع محتوى في اليوتيوب، بدايتي في 2016، 2024 مازال ما وليتش مشهور، الله غالب وما حبوها هكا. كان معكم صابر، نتلاقاو في فيديو اخرى، السلام.